في أغلب الأحيان تبدأ زيارة مدينة ما من مطاراتها أو محطات قطاراتها أو محطات باصات النقل بين المدن والبلدان. وهكذا كان الأمر أيضا في زيارتي لبرلين، حيث بدأت من محطة قطاراتها الرئيسية. عندما جئت في هذه الزيارة إلى برلين كنت قد خططت لرؤية العديد من الأمكنة التي كان يهمني أن أراها، وكان من ضمنها عدد من المتاحف التاريخية والفنية. فيما يتعلق بالمتاحف التاريخية كان هدفي زيارة متحف برغامون، وهو المتحف الذي توجد فيه بوابة عشتار وآثار أخرى تعود إلى حضارات بلاد الرافدين. وعن زيارتي لمتحف برغامون عملت فيديوهين، الأول بعنوان بوابة عشتار كيف جاءت من بابل إلى برلين، والثاني بعنوان لقاء مع جلجامش وحمورابي في برلين. من المعالم المهمة والمميزة والتي لا بد أن يقصدها السواح القادمون إلى برلين هما مبنى الرايشتاغ وبوابة براندنبورغ. الرايشتاغ هو من أهم المباني التي لها خلفية تاريخية كبيرة لا تتعلق ببرلين وحدها وإنما بألمانيا كلها. وقد تم إنشاء مبنى الرايشتاغ بين عامي 1884 و 1894، وأصبح منذ ذلك الحين مقرا للبرلمان وللحكومات الألمانية المتعاقبة، ومرتبطا لذلك بأحداث كبيرة وشديدة الأهمية في التاريخ الألماني المعاصر. وقد تجددت أهمية الرايشتاغ كواحد من الرموز الوطنية بعد إعادة توحيد ألمانيا في نهاية الثمانينات من القرن العشرين، وبعد أن أصبح منذ عام 1999 مقرا للحكومة الألمانية. وقد تعرض الرايشتاغ إلى أضرار جسيمة أثناء الحرب العالمية الثانية، مما تطلب إعادة بنائه وتجديده بشكل شامل. ومما يميز مبنى الرايشتاغ الحالي هو قبته الزجاجية التي تعتبر قمة في فن المعمار، وقام بتصميمها المعماري سير نورمان فوستر، وتم إنجازها عام 1995. ويتصل بالقبة الزجاجية ممر على شكل قمع يمكن الدخول إليه والتحرك داخله، ولكني لم أستطع في زيارتي هذه لبرلين الحصول على بطاقة دخول بسبب إجراءات كورونا. والآن نتحرك إلى معلم آخر من معالم برلين المهمة، وهو بوابة براندنبورغ. بوابة براندنبورغ هي بالأصل قوس نصر تمت إقامته وتشييده في السنوات بين 1789 و 1793 بأمر من ملك بافاريا فريدريش فيلهلم الثاني. وقد بنيت البوابة على الطراز الروماني والإغريقي. وأيضا بوابة براندنبورغ تعتبر واحدا من الرموز الوطنية المرتبطة بأحداث مهمة في تاريخ ألمانيا في القرن 19 والقرن 20. كذلك بوابة براندنبورغ تعرضت إلى أضرار كبيرة أثناء الحرب العالمية الثانية، وأعيد إصلاحها عام 1958.
وبقيت البوابة مثل ما كانت رمزا وطنيا اكتسب دلالات وطنية جديدة بعد إعادة توحيد ألمانيا، وهي اليوم أيضا ساحة تقام فيها احتفالات كبيرة بمناسبات مختلفة. ليس بعيدا عن بوابة براندنبورغ إلا بخطوات قليلة يقع معلم تاريخي آخر من معالم برلين فريد من نوعه، وهو فندق آدلون. وإذا كان فندق آدلون اليوم واحدا من فنادق الدرجة الأولى الفاخرة والموجود العديد منها في عواصم العالم المختلفة مثل نيويورك، باريس، لندن، دبي، هونغ كونغ وغيرها، إلا أنه لم يكن في زمانه فندقا رفيع المستوى فقط، وإنما كان فندق الملوك والأمراء والأرستقراطيين وغيرهم من أصحاب المال والثراء والمكانة الاجتماعية العالية. بعد أن كانت الوظيفة الأساسية للفنادق في كل الأزمان تقديم إمكانية المبيت والإقامة المؤقتة للمسافرين، بدأت تظهر مع بداية القرن التاسع عشر في الولايات المتحدة أولا وفي أوروبا فيما بعد ظاهرة بناء فنادق تتجاوز هذه الوظيفة لتكون فنادق فخمة ورفيعة المستوى لطبقات المجتمع العليا أو الراقية كما تسمى أيضا، مكونة من مئات من الغرف، وتوجد فيها إضافة إلى أجنحة الإقامة الفارهة والمؤثثة بأرقى أنواع الأثاث والديكورات أيضا مداخل فخمة، صالات لإقامة حفلات الاستقبال وحفلات الرقص والاحتفالات بمختلف المناسبات، قاعات لقراءة الصحف والتدخين، قاعات للسيدات، صالونات موسيقى، حدائق داخلية ومطاعم ومقاهي تقدم فيها أرقى الوجبات. أمور تبدو اليوم مألوفة، ولكنها كانت في زمنها جديدة، جعلت مثل هذه الفنادق تصبح واجهة مكملة لمظاهر حياة المجتمع الراقي. وكانت بعض من هذه الفنادق يتجاوز في فخامته بعض القصور الملكية وقصور النبلاء. من هذه الفنادق فندق الريتز في باريس ولندن، فندق بلازا في نيويورك، فندق أوستريا في سانت بطرسبورغ، إمبريال في فيينا، وفندق آدلون في برلين. قام بتأسيس فندق آدلون رجل الأعمال لورنز آدلون، وكان مشروع الفندق الذي كان يحتوي على ما يزيد على 400 غرفة قد حظي بدعم كامل من الإمبراطور فيلهلم الثاني، الذي كان يرغب بأن يكون في برلين أيضا واحد من تلك الفنادق الفخمة. وقام الإمبراطور فيلهلم الثاني بافتتاح الفندق بنفسه عام 1907، كما أنه اتخذ جناحا خاصا به كان يفضل الإقامة فيه على الإقامة في قصره، خصوصا وأن الفندق كان مجهزا كله بالكهرباء وأنابيب الماء الساخن، وهي تجديدات لم تكن قد دخلت حينها حتى إلى قصور النبلاء بعد. ولم يكن الإمبراطور فيلهلم الثاني وحده، وإنما آخرون من الأمراء وطبقة النبلاء وكبار الأرستقراطيين الذين أصبحوا يقيمون في فندق آدلون لفترات طويلة أو قصيرة، ويقيمون فيه حفلات الرقص وولائم الغداء والعشاء، بعد أن كانوا يقيمون مثل هذه المناسبات في قصورهم سواء في المدن أو في الأقاليم. كذلك كان يأتي للإقامة في الفندق لفترات قد تطول لبضعة أشهر قياصرة روس، مهرجات من الهند، وملوك وأمراء من مختلف أنحاء العالم. بعد أن توفي لورنز آدلون في عام 1921 تولى ابنه لويس آدلون الإشراف على الفندق، وفي الواقع بدأ فندق آدلون في عهده يصبح واحدا من الفنادق الأسطورية، ربما تتجاوز شهرته بشكل كبير شهرة فنادق أكثر فخامة منه.
وأصبح اسمه مرتبطا بأسماء رجال أعمال وشخصيات من عالم السياسة والفن وغيرهم من المشاهير القادمين من كل أنحاء العالم. بذلك لم يكن فندق أدلون فندق الملوك والأمراء وغيرهم من علية القوم فقط، وإنما أصبح ظاهرة حضارية ثقافية اجتماعية متفردة، وأصبح في المرحلة التي بلغ فيها أعلى درجات المجد واجهة تاريخية وهوية لبرلين. وحتى إذا كان الفندق قد مر بفترات عصيبة وتعرض إلى الدمار والخراب والنهب في الأيام الأخيرة للحرب العالمية الثانية، وإلى مآسٍ شخصية عبر قيام أفراد من الجيش الأحمر الذي كان قد احتل الجزء الشرقي من برلين، حيث يقع الفندق بإلقاء القبض على لويس أدلون، ثم وجدت جثته بعد حين من الزمن، فإن الفندق لم يفقد مع ذلك سحره القديم وهالته الأسطورية التي انعكست على العدد الكبير من الكتب التي ألفت عنه، الأفلام والمسلسلات التي صورت عنه وفيه، وجعلته باقيا في ذاكرة التاريخ وتاريخ برلين على وجه الخصوص.